وش وضع شركة أبل لما كثير من الجوالات تم إعلانها حاليا في مؤتمر الام دبليو سي، وشركات جالسة تحاول بشتى الطرق تعيد إحياء اللابتوبات، وكمان شركة أبل بالآيفون القادم، وال جي دخلت على الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف من استوديو التقنية. رجعت من برشلونة بفضل رب العالمين وسوينا لكم مجموعة فيديوهات على القناة. الحين لما نتكلم على أهم الإعلانات اللي صارت في برشلونة، أكيد هي الجوالات الجديدة، وأيضا صار في أشياء أخرى تم الإعلان عنها والحديث عنها بشكل رسمي، زي مثلا شبكة ال 5G. شبكة ال 5G من أكثر الأشياء اللي ركزت عليها شركات الاتصالات في مؤتمر MWC. فنتكلم على أمريكا وبعض الدول الأوروبية. تم إعلان عام 2018 أنه بيكون سنة البدء في تطبيق ال 5G في بعض المدن اللي فيها كثافة جدا عالية. مثلا في الولايات المتحدة الأمريكية حيكون عندكم لوس أنجلوس وكم مدينة ثانية، نيويورك مو منهم. هذه المدن حيحطوا فيها إمكانيات 5G بمدى محدود، ولكن أكثر الشركات اتفقت على أنه عام 2020 هي السنة الفعلية لتطبيق ال 5G عالميا من قبلها، وأيضا تبنيه عالميا. شركة الاتصالات في المملكة العربية السعودية أيضا وضحت أنه عام 2020 في المملكة العربية السعودية بيكون تطبيق ال 5G بشكل رسمي عن طريقها. لازم هنا نوضح، أنتم أكيد الحين جاب بالكم طيب خلي ال 4G يضبط. صحيح كلامك 100%، ولكن للتوضيح ال 5G ما هو بقدرة اتصال اللي حتتطور أبدا، ما لها دخل في الاتصال بشكل كبير. ال 5G أساسه البيانات، فإذا ال 4G ما كان ضابط بشكل كامل يمكن ال 5G يحل بعض الأشياء ويحل المشاكل اللي موجودة في ال 4G، فيخلي لنا شبكاتنا أقوى وأفضل وأسرع كشبكات 5G. وإجراء جديد تطبقه هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات في المملكة العربية السعودية على شركات الجوال، بحيث أنه تتيح لنا إحنا المستخدمين أنه نسوي استقبال كامل أو حجب جزئي أو حجب كامل للدعايات اللي تجينا في الرسائل على الجوال. وأجبرت شركات الاتصالات أنه يكون في طريقة ثابتة أنه من خلالها أنت كمستخدم على هذه الشبكة تصير تمنع الرسائل الدعائية أن تجيك وتفتك من هذا الموضوع كله. خطوة يعطيهم العافية عليها، نتمنى أكثر يحدوا من هذه الدعايات ويخلوا المستخدم بالفعل مرتاح بجواله. وأيضا شركات إن شاء الله تبدأ تطبق الموضوع ونعرف أنه أمورنا تمام. في حدث عالمي اسمه كودينج داي، يوم البرمجة. هذا الحدث جاء المملكة العربية السعودية وصار النسخة الأولى من السعودية تبرمج. السعودية تبرمج كان الحفل الختامي يوم الأربعاء يوم 28 فبراير، وبالفعل خلال الحفل تم توزيع الجوائز على الفائزين والمدربين والمدربات، وتم الإعلان عن النسخة الثانية من السعودية تبرمج. هي زي المبادرة التحفيزية اللي من خلالها يصيروا يشجعوا الطلاب على تعلم الكودينج، البرمجة. تعرف كل شيء أساس البرمجة صاير مع التقنية والإلكترونيات والأشياء هذه كلها، فإذا نحتاج أشياء أكثر زي كذا. فنقول السعودية تبرمج النسخة الثانية حتيجي في صيف 2018 بإذن الله. ونرجع الحين لمؤتمر الام دبليو سي في برشلونة، وبعض الشركات أعلنت جديدها من الجوالات. فإيسوس أعلنت جوال جديد، انشاف جوال اللي هو تقريبا جي 7 انشاف من شركة ال جي. وكل الجوالين هذول مع جوالات أخرى كثيرة، كل الجوالين هذول كلهم فيهم القذلة ناتش، هذه اللي موجودة اللي كانت مع الايفون اكس. هذا الناتش طلعتها ايفون اكس وبجوالها، وفي كم جوال اسنشل يمكن الصغيرة اللي فوق، ولكن يظل الناتش باسلوبه طلعته شركة ابل بشكل اكثر نقدر نقول رواجا انتشارا بقدرة ابل التسويقية. فهنا نجي انه شركات اخرى كثير، فمثلا عندنا بي 20 المرتقب اللي حيعلن في باريس معاكم هناك ان شاء الله نهاية شهر مارس، وايضا الايسوس الجديد اللي تم الاعلان عنه، والجي 7 اللي صار تسريب عنه، وايضا التسريب اللي صار على الون بلس 6 الجديد. فكلهم نتكلم على نفس اسلوب الناتش. هل هذا يعني نجاح لنفس المبدأ حق شركة ابل بانه نعم لازم كذا يكون راس الشاشة؟ انت شخصيا انت قاعد تتفرج علينا، هل ترى انه هذا نجاح كان لخاصية الناتش؟ صوت امامك عندك على الشاشة. فنشوف انه شركات تجتهد في انه تعطينا شاشة كاملة. حتى الاس 9 لما تم اعلانه كانت الشاشه كامله، تحاول ان تجيب لك مستطيل شكل ممتاز. تتكلم على ابعاد 18 على 9، الابعاد اللي ممتازه اللي قاعدين يحاولوا كثير من الشركات يطلعوها. نوكيا، سوني الجديده هم كلهم قاعدين يطلعوها بالطريقه هذه. فهل انت مع الناتش ولا ضد الناتش؟ وهل انت شايف هذا الناتش شيء رايق ولا لا؟ هل هذا يعني نجاح لشركه ابل؟ فعليا نعم، لانه لما تلاقي انه تقبلت الناس نفس الايفون اكس بوضع الشاشه حقته، هذا يعني أنه بالفعل صح انزعجوا كثير من الناس وكثير مننا انتقدنا هذا الناتش اللي موجود في الآيفون إكس، ولكن نجحت لأنه كثير من الشركات قلدتها. شوف
نستنى ونشوف، لانه لا تنسوا بيجي 3 جوالات ايفون ايضا فيها هذه النوتش. احد الجوالات الرايقه اللي كانت موجوده في مؤتمر الام دبليو سي هو فيفو 20. فيفو 20 من خلاله البصمه تحت الشاشه، وايضا في حركات جميله في الجوال زي مساله الكاميرا اللي تسوي بوبينج اب، وهذا الموضوع نقدر نقول شيء ايجابي. اخفاء الكاميرا بالنسبه لي ما ادري اذا كثير من الشركات حتكون معاه ولا لا، احب اغطي الكاميرا، ما احب ان الكاميرا تكون عندي مكشوفه بشكل كامل. فاذا نتكلم على فيفو كان نجاح جدا جميل لوضع البصمه تحت الشاشه، وهذا الشيء جدا بطل. هذا المفروض الشيء حيصير في كثير من الجوالات لعام 2018 ومتوقعينه، ولكن في النصف الثاني من عام 2018 يمكن النوت 9 يكون اول الجوالات اللي فيه هذه الخاصيه. وانا ننتظر ونشوف، ولكن بدري شوي نتكلم على النوت. الحين يمكن اقرب الاحداث اللي نتكلم عليها هي هواوي، وايضا حدث يمكن يكون لال جي لاعلان ال جي 7. موتورولا رازر يمكن يرجع، ومن خلاله تحاول شركه موتورولا في عام 2018 و2019 ترجع بعض الجوالات القديمه وتسوي اعاده احياء لانماط الشركه. ايضا هذا الاسلوب شفناه مع نوكيا قدمت لنا مجموعه جوال في مؤتمر الام دبليو سي، جوالات بسعرها جدا مغري ولكن بقدرتها التقنيه جدا عاليه وممتازه. فنتكلم على اسلوب جيد انك تجيب من الماضي حقك بعض الجوالات تبني فيها او تحيي فيها منصه لنفس المستخدمين اللي يعجبوا بجوالاتك القديمه ويعجبوا باعاده احياء جوالك من ثاني في السوق، فانت تصير تستانس على هذه الاجهزه. نستنى من موتورولا، عن نفسي اشوف شيء رايق كويس انه الريزر يرجع من موتورولا. تخيل انه يجيك قضيه ب10 مليار دولار ضدك، وهذا الشيء اللي صار مع الشخص اللي يقول انه هو اللي ابتكر بيتكوين، الكريبتو كرنسي اللي كلنا عارفينها. فنتكلم على هذا الشخص طبعا بعد ما توفى احد اثنين اللي اشتركوا في انشاء العمله، توفى عام 2013. الشخص الثاني موجود ولكن ما كان له الاثر الكبير في انشاء العمله، فجاء اخو اللي مات وقال إيه انا اللي اصلا طلعت هذه الاوراق والمستندات اللي تعطي ملكيه بيتكوين كامله لي، فانا تقريبا هو الوريث وانا اللي اصلا ساعدت وانا سويت كل شيء. اصلا يومها جاب كذا خبر صحفي، جاب ناس عنده واعلنوا الخبر بشكل كبير. المهم انه مرفوعه قضيه عليه بشكل كامل حاليا، وهذه القضيه تعني بمساله الخداع والتزوير في مساله ملكيه البيتكوين. فالمهم بغض النظر عن البيتكوين هذه كلها، كثير من المحللين يقولوا انه هذه فقاعه والبيتكوين ما هو بالشيء الاساسي، بل انه بيل جيتس في تصريح رسمي يتكلم على انه البيتكوين هذه اشياء، احد الاشياء اللي تقدر تقتل نوعا ما البشريه من احد الزوايا. كون التعاملات الماديه في نظر بيل جيتس هذه اشياء بشريه، انت تتكلم على اشياء البشر هم نفسهم يتعاملوا فيها بينهم وبين بعضهم. فانت لما تجيب الكريبتو كرنسيز هذه وتسوي البيانات والداتا والارشيف، انت كانك قاعد تقتل اساسيات موجوده في البشر وكيفيه ادارتهم للاموال وما الاموال. عارفين الكريبتو كرنسيز طريقه الحفظ الارشيف الضخم، نوعا ما يكون نسخ من هذا الارشيف الكترونيا موجود عند مجموعه اشخاص حول العالم، عند كل من واحد سجل عليها. فالموضوع كبير. وايضا الكريبتو كرنسيز من استفتاءات سابقه سالناكم كثير منكم ضدها بشكل جدا كبير. خلينا ننتظر ونشوف، وان شاء الله يكون شيء ايجابي لما نعرف ان الكريبتو كرنسيز لن يتم تبنيها بشكل كبير في العالم العربي حاليا. الروبوت نسبه اكبر من الناس خافت منه، 57% خايفه من الروبوت. اللقطه اللي طلعنا لكم اياها في اخبار الحلقه الماضيه، فكانت شيء جدا كويس انه بالفعل يعني الوضع يخوف مع هذا الروبوت. لو تتذكروا بلاك ميرور، شيء قوي جدا زي هذا شفناه في بلاك ميرور. من ناحيه كتاب، اكثركم طلب مراجعه لكتابه، باذن واحد احد حنسوي هذه المراجعه قريبا، ولكن نتكلم ايضا على اسئله سالناها لكم عن كتاب. ف 85% منكم يقول نعم يرغب في انه كل الكتب حقته تكون متوفره على تابلت زي كذا، يكون انت تاخذ كتبك المدرسيه على نفس هذا التابلت. تبغاه بسعر رمزي ولا مجاني؟ اكثركم اتفق على انه يكون سعر مجاني 58%، و41% يكون سعر رمزي. يعني وضح في وعي ما شاء الله بشكل جدا جميل. مراجعه الجالكسي اس 9 موجود الحين في القناه، والاختبارات والتحديات والاشياء هذه كلها قاعدين نسويها على الجهاز. مساله الكاميرات يبغى لها اختبار بشكل دقيق اساس نعرف هل بالفعل بؤره الكاميرا تؤثر، فتحه الكاميرا تؤثر في مساله اخذ صور افضل ولا لا. يبغى لكم تعطونا في التعليقات وش الاشياء اللي تبغون نختبرها بشكل كامل، ومن عيوني تأمروا امر وابشروا باذن الله. والحين نتكلم على شركه جوجل وشركه ابل، اثنين منهم كل واحد قاعد يسوي براءات اختراع ويسجلها لاحياء
لابتوبات بشكل مختلف. فأولا نتكلم على شركة أبل اللي قدمت براءة اختراع لتسجلها لتصور لابتوب ماك بوك هذا يكون فيه شاشتين. تخيل لو كان فيه شاشتين بالطريقة اللي تصورتها أبل، من مبدأ استغلال المساحات أكثر، وأيضا إعطاء إمكانية أكبر أنك تقدر تعرض المحتوى حقك. وأيضا أتكلم على جوجل اللي طلعوا كونسبت أيضا مختلف، سلندر دائري كذا في 3 منافذ 3 فتحات في براءة الاختراع اللي حاولوا يسجلوها وسجلوها فعليا. وهذا السلندر تقدر تشبك عليه 3 قطع في نفس الوقت. فمثلا انت تشبك شاشه، لوحه مفاتيح، وقطعه تكون فيها البروسيسور المعالج وكرت الشاشه والاشياء دي كلها، فتعطيك الامكانيات حقه الموديولاريتي، امكانيات انك انت تركب الجهاز اللي انت تحتاجه، بالاضافه الى يكون جهازك شيء قوي وخارق، وايضا تصير تغير القطعه براحتك. نفس المبدا نوعا ما اللي قاعدين نتكلم عليه مع موتورولا لما نزلوا لنا الجهاز، او جوجل بالاصح لما طلعوا لنا البروجكت ارا حقهم، جوال مكعبات البلوك انت تركبه بكيفك وتسوي الجوال زي ما تبي. كل هذه الشركتين قاعده تحاول تعيد احياء اللابتوب بجهه او باخرى. اللابتوب لن يموت بشكل كامل، ولكن قاعد يقل استخدامه نوعيا، وايضا اللوحيات اللي قاعده تموت بشكل كامل. ويمكن شركه ابل تقدر تنقذ اللوحيات اذا جت ونزلت ايفون تكون شاشته 6.5 انش. كذا ابل تكون نوعا ما حاولت تحيي الايبادات، تكون انها تلغي نفس الايبادات هذه بعض الفئات حقتها وتطلع الايفونات اللي بشاشه كبيره، نوعا ما حتحل محل نفس الايباد ميني، فيصير في ناس اكثر حيحصلوا على الايفون الاكبر هذا عشان يقدروا براحتهم يتصفحوا المحتوى. وهنا نجي لشركه ابل ايضا لما نتكلم على شاشاتها الجديده لاحد جوالاتها القادمه ال3 اللي ستعلن نهايه السنه. نتكلم على شركه ال جي، حتصير المزوده لاحد هذه الشاشات. فشركه ال جي هي اللي حتصنع لهم مجموعه الشاشات الجديده لاحد الجوالات القادمه. واضح انه سامسونج شركه ثانيه، والال سي ديز الى الحين ما تبين بالكامل مين اللي حيصنعها. للتذكير حسب التسريبات 3 ايفونات قادمه نهايه السنه، مع ايقاف انتاج الايفون اكس الحالي حينزل الجيل الثاني من الايفونات اكس. الجيل الثاني هذا حيكون شاشات ال 5.8 ال 6.2 ال 6.5 تقريبا كذا. المهم هذول هم حيكونوا الجوالات الجديده اللي حقت شركه ابل، 2 منهم اولد، واحده منهم ال سي دي، ونتكلم على امكانيات اضافيه حيضيفوها في الجوالات. يبغانا ننتظر ونشوف واقعيه هذا الكلام على ارض الواقع. حاليا لا تتوقع الجديد من الجوالات بشكل كامل الا من هواوي في شهر 3 نهايته. ايضا شركه ال جي يمكن تطلع جوال، ولكن الجوال الاقرب لنا او مؤتمر الاقرب، مو جوال، المؤتمر الاقرب هو مؤتمرين، مؤتمر ابل ومؤتمر ايضا جوجل. ابل WWDC مطورين ما يطلعوا الجوال الاساسي، يمكن يطلعوا اس اي نسخه ثانيه. وايضا جوجل المؤتمر الاساسي اللي من خلاله برضه يطلعوا اشياء مطورين واشياء رايقه لنفس الديفلوبرز. هذا المؤتمرين متشوقين لهم بشكل جدا كبير. ولكن الحين وش عندنا؟ الاسبوع القادم باذن الله بكون في نيويورك، في حدث حيكون هناك لاطلاق جديد، فتابعوني على سناب شات ان شاء الله. بتتابع معنا اطلاق ما هو بقطاع الجوالات، قطاع الشاشات، فان شاء الله حكون هناك. وايضا الاسبوع اللي بعده حيكون في مؤتمر ثاني، ولكن بلا ما نتكلم عليه الحين، خلينا نتكلم عليه في وقته. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.